السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. أهلا بكم في حلقة جديدة من سلسلة تعليم مايكروسوفت أوفيس إكسل. في حلقة النهاردة هنتعلم مع بعض لو أنت عندك ملف إكسل الواجهة بتاعته إنجليزي وعايز تحولها لعربي، أو العكس لو أنت عندك الإكسل عربي وعايز تحول الواجهة بتاعته لإنجليزي. هنتعلمها مع بعض بطريقة سهلة جدا وبسيطة. أنا عندي هنا ملف الإكسل الواجهة بتاعته انجليزي، هي دي النسخة اللي انا شغال عليها. لو انا عايز اغير بقى الاكسل دوت اخليه بالعربي، ومش شرط اكسل بس، لا، لو انت عندك مثلا الوورد او الباوربوينت او الاكسس او مجموعة الاوفيس كلها، الطريقة اللي احنا هنعملها ديت هتغير كله مرة واحدة. طيب انا دلوقتي عندي الاكسل عندي انجليزي زي ما انتم شايفين كده، ازاي احولها لواجهة عربي؟ هنعمل ايه؟ هو ده هيبقى موضوع حلقتنا النهارده. بس في البداية يا ريت تدعمني بلايك للفيديو، واللي بيشوفني لأول مرة يعمل اشتراك في القناة، ويلا بينا نبدأ الشرح على طول. طيب عشان نحول واجهة الاكسل ديت للغة العربية هنعمل ايه؟ هنيجي هنا من قائمة فايل، وهننزل تحت خالص عند اوبشن. هتظهر معانا النافذة دي، من النافذة ديت هنختار منها اللانجوج. هيظهر معاك الشكل دوت، وطبعا الشكل دوت ممكن يختلف من اوفيس لاوفيس. يعني انا شغال دلوقتي على اوفيس 2021، لو انت مثلا شغال على 2013 او 16 ممكن تلاقي ايه الشكل متغير شوية، بس هتبقى هي نفس الطريقة اللي هنعملها دلوقتي. انت ممكن مثلا تلاقي الجزء اللي تحت ده هو اللي فوق، والجزء اللي فوق ده هو اللي تحت، وهكذا. احنا اللي يهمنا ايه في الموضوع ده كله؟ الجزء الاولاني دوت اللي هو اوفيس ديسبلاي لانجوج. يعني ايه اوفيس ديسبلاي لانجوج؟ ديت لغه عرض الاوفيس. طيب هنا بيقول لك ايه؟ هنا بيقول لك buttons menus and other controls will show in the first available language on this list. يعني ايه الكلام دوت؟ هنا بيقول لك ستظهر الازرار والقوائم وعناصر التحكم، الازرار اللي هي ديت والقوائم ديت وعناصر التحكم في اول لغه متوفرة في هذه القائمة. يعني احنا عندنا قائمة اهي فيها كذا لغة، لو احنا عايزين نغير القوائم ديت للغة مثلا العربية، يبقى نخلي اللغة العربية دي تطلع هي اللي فوق. طيب هنعملها ازاي؟ هنيجي هنا نعلم على اللغة العربية، نقف عليها كده زي ما انتم شايفين كده، وهنيجي هنا على موف اب، هنضغط عليها هنلاقيها طلعت هي فوق. بعد كده هندوس هنا اوكي، هتظهر معانا الرسالة ديت. الرسالة دي عبارة عن ايه؟ يعني يرجى إعادة تشغيل الأوفيس لتصبح تغييرات اللغة سارية المفعول. طيب هندوس كده أوكي، وهنيجي نقفل ملف الإكسل. لو جينا فتحناه مرة تانية هنلاقي الأوفيس عندنا بقى باللغة العربية زي ما انتوا شايفين كده. بقى هنا ملف الشريط الرئيسي وإدراج وتخطيط والصيغ والبيانات. بقت الإكسل اللي عندك بقى باللغة العربية. يبقى دلوقتي اللي عنده اوفيس انجليزي وعايز يحوله العربي هنعمل الطريقه اللي احنا عملناها دلوقتي، والعكس برضو. لو انت مثلا عندك اهو الاوفيس زي ما انتوا شايفينه كده عربي، عايزين نحوله لانجليزي، هنيجي هنا من قائمه ملف، وهنيجي نختار اخر حاجه هنا خيارات، وبعد كده هنيجي هنا على اللغه. هتظهر معانا النافذه اللي كانت مفتوحه قبل كده، وهنلاقي هنا لغه عرض الاوفيس، وهنا هتلاقي المكتوب اهو ستظهر الأزرار والقوائم وعناصر التحكم الأخرى في أول لغة متوفرة في هذه القائمة. هنيجي نختار اللغة اللي احنا عايزينها، هنختار مثلا إنجليزي، وبعد كده هنطلعها هنا تحريك لأعلى، نطلعها أول واحدة فوق خالص تبقى هي رقم 1، وبعد كده هندوس أوكي. هيقول لنا يرجى إعادة تشغيل الأوفيس، هندوس أوكي، وبعد كده هنقفل، وهنيجي نفتح مرة تانية كده هنلاقي الأوفيس بتاعنا اتغير بقى إنجليزي. طيب تعالوا نخش عليها تاني كده، نقول هنا فايل وأوبشن وبعد كده لانجوج. دلوقتي ممكن انت عشان تيجي تغير مثلا عندك الواجهة انجليزي وعايز تغيرها العربي، جيت هنا ملقتش اللغة العربية، هتعمل ايه؟ او هننزلها ازاي؟ هتيجي هتبص هنا هتلاقي اد لانجوج.
طبعا انا بذكركم تاني انا شغال على اوفيس 2021. انت ممكن ما تلاقيش الزرار ده موجود، ممكن تلاقي لينك كده زي اللينك اللي تحت هنا موجود هنا كده، فانت هتدوس على اللينك دوت لو زرار الاد لانجوج ده مش موجود عندك. لو موجود عندك خلاص هنضغط عليها اد لانجوج، هيطلع لك جميع اللغات، او هتطلع لك مثلا صفحة تختار منها اللغة. فانا هنا طبعا ايه هنبتدي نختار اللغة. لو انا مثلا عايز انزل اي لغة تانية ببتدي اعلم عليها وادوس انستول، هتبتدي تشتغل معانا. طيب ده بالنسبة لواجهة الاكسل اذا كانت عربي او انجليزي بنعملها من الجزء اللي فوق دوت. طب الجزء اللي تحت دوت عبارة عن ايه؟ طيب الجزء اللي تحت ده خاص بايه؟ خاص بلغة الكتابة. يعني مثلا لو انت عندك الاوفيس بيكتب عربي بس ما بيكتبش انجليزي، او العكس بيكتب انجليزي بس ما بيكتبش عربي، ازاي نضيف لغة الكتابة؟ هيبقى عن طريق الجزء اللي تحت دوت. برضو بنعمل اد لانجوج ونبتدي نختار اللغة. يعني مثلا لو هو عندك بيكتب انجليزي ما بيكتبش عربي، بتبتدي تختار اللغة اللي انت عايزها. هتلاقي في هنا الارابيك للدول العربية كلها. انت بتختار بقى الدولة العربية اللي انت موجود فيها، اذا كنت السعودية او سوريا او عمان او اليمن او مصر. بتبتدي تحدد اللغة في البلد اللي انت فيها كده مثلا، وبعد كده بتدوس اد، هتظهر معاك اللغة هنا، وبعد كده بتدوس اوكي هتلاقيها اشتغلت معاك عادي. طيب ده بالنسبة للاكسل بس، لا ده كمان في الوورد. لو جيت انا فتحت مثلا ملف وورد اهوت، طبعا احنا حددنا اللغة انجليزي فهيبقى انجليزي في الاوفيس كله. ولو حددنا مثلا جيت انا على الوورد خليت اللغة عربي، لو جيت فتحت الاكسل هتلاقيه عربي، ولو فتحت الباوربوينت هتلاقيه عربي. فهو بيغير مجموعة الاوفيس كلها مرة واحدة. يعني مثلا انا فاتح ملف وورد اهو، لو جيت عملت فايل واوبشن وجيت اخترت لانجوج نفس الطريقة، مفيش اي تغيير في تغيير اللغة. هنيجي هنا نختار مثلا العربي، هنعمل موف اب عشان تبقى هي رقم 1. بعد كده هدوس اوكي، وهدوس اوكي مرة تانية، وبعد كده هنقفل ونيجي نفتحها مرة تانية كده. هنلاقي الوورد عندنا بقى ايه عربي زي ما انتوا شايفين كده، القوائم بالعربي والادوات بتاعتها بقت ايه بالعربي. طيب انا دلوقتي غيرت الوورد عربي، لو قفلتها كده وجيت فتحت مثلا ملف اكسل هنلاقي الاكسل برضو بقى عربي. يعني هو لما بيغير في مجموعة الاوفيس كلها، ما بيغيرش في حاجة واحدة بس. لو جينا هنا على الملف واخترنا هنا الخيارات وجينا هنا على اللغة، بأي لغة انا بختارها من هنا بتطبق على مجموعة الاوفيس كلها. طب انا عندي هنا 3 اختيارات. الاختيار التالت ده اللي هو ايه؟ مطابقة مايكروسوفت ويندوز الانجليزية انجليش. يعني ايه الكلام دوت؟ ديت انا بفضل اختار دي، نخليها هي الديفولت بتاعتنا او هي رقم 1. ليه؟ هنا بيحدد لك الاوفيس حسب الويندوز عندك. لو انت الويندوز عندك انجليزي يبقى الاوفيس عندك هيفتح انجليزي. لو انت غيرت الويندوز خليته عربي يبقى الاوفيس عندك لما تفتحه هيبقى عربي. يعني هو بيتغير حسب لغة الويندوز عندك. فانا هنا عشان الويندوز عندي انجليزي، فلو جيت فتحته هيفتح معايا انجليزي، لكن لو هو عربي هيفتح معايا عربي. هو ده الاختيار اللي هي مطابقة مايكروسوفت ويندوز الانجليزية او العربية، بنخليها رقم 1. بعد كده بندوس موافق وهندوس اوكي. هي هنا عربي اهيت، لكن انا الويندوز عندي انجليزي. لو جيت قفلت وجيت فتحت الاكسل مرة تانية هنلاقي الاكسل عندي بقى ايه حسب لغة الجهاز عندي انجليزي. طيب لو انا مثلا عايز اضيف اللغة تانية، اللغة الفرنسية مثلا، خلاص احنا عرفنا دلوقتي هنعمل ايه. هندوس على فايل واوبشن وهنيجي هنا على اللانجوج وهندوس هنا اد عشان اضيف لغة تانية. ممكن تضيف اكتر من لغة، وهتبتدي تدور مثلا على الفرنسية. فين بقى الفرنسية؟ هنا فرنش، في عندي فرنش مش عارف ايه، في عندي لغتين فرنسية. بتختار طبعا اللغة اللي انت عايزها وبعد كده بتدوس انستول. هتنزل معاك هنا، هتسيبها تحمل شوية. يعني هي ممكن تقعد مثلا ايه
حوالي 3-4 دقايق على ما تحمل حسب ايه جودة النت عندك. وبعد كده هتنزل معاك هنا في القائمة ديت، طبعا تقدر تختارها وتعمل لها موف اب وتخليها هي اول اختيار، وبعد كده بتدوس اوكي، وهتلاقي الواجهة عندك بقت ايه باللغة الفرنسية. يبقى انت دلوقتي لو انت شغال على وورد او اكسل او باوربوينت او اكسس او اي مجموعة من مجموعة الاوفيس وعايز تغير اللغة بتاعتها، بتيجي على اي ملف من دول سواء اكسل او وورد او باوربوينت او اكسس وبتغير اللغة بنفس الطريقة، كلهم بيبقوا بطريقة واحدة. بتدوس على فايل اوبشن وخلاص بتختار اللغة وتحدد اللغة اللي انت عايزها وتدوس اوكي، هتطبق معاك في جميع برامج الاوفيس كلها. اتمنى تكون حلقة النهاردة عجبتكم، يا ريت تدعموني بلايك للفيديو، واللي بيشوفني لأول مرة يعمل اشتراك في القناة، وانتظروني في الحلقة القادمة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.